السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع مرض منتشر ما بين الأطفال أقل من 10 سنين، وخصوصا الأطفال اللي هم أقل من 5 سنوات. المرض ده اسمه اليد، القدم، الفم. مرض اليد والقدم والفم ده بيصيب الأطفال الصغيرين، في بعض الأحيان أو نادرا بيصيب الكبار، لكنه أكتر في الأطفال الصغيرين أقل من 5 سنين. عادة بيصيب الأطفال اللي في المدارس وفي الحضانات. المرض ده زي ما قلنا هو منتشر جدا، وبيجي الأطفال كتير قوي قوي. اللي أنا عايز أقوله إن المرض ده مرض بسيط، يعني ما نخافش منه. لكن هذا المرض بيؤدي إلى توعك الطفل. الطفل بيحس إن هو تعبان، بيجيله درجة حرارة مرتفعة، ما بيقدرش ياكل أو يشرب. الطفل ده بيجيله بثور أو حويصلات مائية بتصيب اليدين والقدمين والفم. وبالتالي هذا الطفل من كده جت التسمية، يعني المناطق دهيت اكمن بيجي فيها الطفح الجلدي دوت والحويصلات المائية. عشان كده سمينا هذا المرض مرض اليد والقدم والفم. طبعا هذا المرض زي ما اتفقنا هو بيجي للأطفال، بيشبه إلى حد كبير الجدير المائي، لكن الجدير المائي بيصيب كل الجلد بتاع الجسم، وخصوصا الظهر والبطن. لكن المرض بتاعنا اللي احنا بنتكلم عنه النهارده بيصيب فقط اليدين والقدمين والفم. في بعض الأحيان المرض بيصيب أيضا منطقة المقعدة ومنطقة ما بين الفخذين. هذا المرض بيسببه فيروس اسمه كوكزاكي اي 16. في بعض الأحيان أيضا بيجي أنواع أخرى من الفيروسات، لكن أكثرهم فيروس كوكزاكي اي 16. هذا الميكروب بيصيب الأطفال ليه فترة حضانة. فترة الحضانة دي بتقعد من حوالي من 3 أيام ل6 أيام. في هذه الفترة ما بيبانش على الطفل حاجة. بعد فترة الحضانة بتبتدي تظهر الأعراض. زي ما اتفقنا الأعراض عبارة عن ارتفاع في درجة الحرارة، الطفل مش عايز ياكل، مش عايز يشرب، حاسس بهمدان. وبعد كده بيومين أو 3 أيام بتبتدي تظهر البثور أو الحويصلات المائية. طبعا بالنسبة للمرض ده مختلف خالص عن الحمى القلاعية. الحمى القلاعية ده مرض بيصيب الحيوانات، وبيؤدي إلى أيضا بثور موجودة في الفم وفي أرجل الماشية. طبعا ده ملوش علاقة خالص بالفيروس اللي احنا بنتكلم عنه. يعني إذا الفيروس اللي احنا بنتكلم عنه بتاع الأطفال ده ما بيجيش خالص عن طريق الحيوانات. الحمى القلاعية لا تنتقل للإنسان، أي الحمى القلاعية فقط في الحيوانات أو الماشية وكده. طيب بالنسبة للفيروس اللي احنا بنتكلم عنه ده زي ما اتفقنا ليه فترة حضانة من 3 أيام ل6 أيام. فترة المرض نفسها بتمتد من أسبوع ل10 أيام. هذا المرض احنا بنعتبره من الأمراض البسيطة الشائعة ما بين الأطفال، ولكن في بعض الأحيان زي ما اتفقنا بيتلخبط التشخيص ما بينه وما بين الجديري المائي أو العنجز. العنجز هو الجديري المائي، بس بعض الدول العربية بتسميه عنجز. طيب في بعض الأحيان هذا المرض بيؤدي إلى إن الأظافر بتاعت اليد والقدمين تتآكل، لكن فيما بعد بيحصل تكوين لهذه الأظافر مرة تانية وتتجدد مرة تانية، بتاخد حوالي شهر. طيب طرق العدوى بتيجي ازاي؟ من الطفل المصاب
إلى الطفل السليم عن طريق الرذاذ أو الكحة أو العطس، يعني الإفرازات بتاعة الجهاز التنفسي العلوي. أيضا بتيجي عن طريق يا إما بطريقة مباشرة، يعني الولد المصاب يكح أو يعطس في وش الطفل الغير مصاب، أو عن طريق ملامسة اللعب بتاعة الطفل المصاب، او التختة بتاعته او الأقرة اذا كان الطفل المصاب لمسها. وبالتالي يعني اذا دي طريقة غير مباشرة لنقل الفيروس. ايضا الفيروس موجود في البراز بتاع الطفل المصاب، وبالتالي ممكن العاملات اللي موجودين في الحضانة اثناء تغيير الحفاض وكده ممكن ينقلوا الفيروس من طفل مصاب لطفل سليم. آه، ايضا زي ما اتفقنا هذا الميكروب موجود ايضا في الحويصلات المائيه في الايدين، وبالتالي ممكن الطفل عن طريق هذه الحويصلات المائيه او الافرازات اللي موجوده فيها ينقل الميكروب لطفل سليم. طيب، بالنسبه لهذا الميكروب زي ما اتفقنا، اشهر فيروس بيعمل هذا المرض هو كوكزاكي A16، لكن في فيروس تاني ايضا بيعمله وبيجي في الدرجة التانية اسمه الانتيرو فيروس انتيرو فيروس 71. الانتيرو فيروس 71 ده ايضا بينقل المرض. خطورة الانتيرو فيروس 71 ان هو ساعات يعمل مضاعفات، زي بيعمل في بعض الاحيان شلل، ببعض الأحيان بيصيب المخ، يعمل التهاب في المخ أو التهاب في الأغشية السحائية، وبعض الأحيان بيصيب القلب. طيب، دي من ضمن المضاعفات بتاعت هذا المرض، لكنها نادرة الحدوث. لكن في من ضمن المضاعفات أيضا لهذا المرض إنه بيؤدي إلى الجفاف بالنسبة للأطفال الصغيرين. ليه؟ لأن الطفل غير قادر على إن هو ياكل ويشرب، لأن بقه فيه بثور، وبالتالي في بعض الأحيان بتألمه. وبالتالي إحنا أساسا في بعض الأحيان بنلجأ إن إحنا إما نأكل الطفل دوت يعني أكلات باردة شوية، وما تكونش حامضية، ما تكونش يعني متبلة بزيادة، أو بنلجأ في بعض الأحيان إن إحنا نركب كانيولا ونديله محاليل عن طريق الوريد. طيب، طرق الوقاية إيه هي؟ طرق الوقاية غسيل الأيدي، وأهم شيء غسيل الأيدي. وبالنسبة للأطفال المصابين لازم نبعدهم عن الحضانة ونديهم أجازة، يعني يتعزلوا في المنزل. وفي نفس الوقت نحاول بقدر الإمكان إن إحنا يعني ما نديش فرصة، دايما ننظف الأدوات بتاعة الطفل المصاب بكلور مخفف، وخصوصا التخت أو اللعب أو الأكر، كل الادوات اللي هو يعني ممكن يلمسها عشان ما يبقاش فيه اطفال تانيين معرضين للاصابه. طيب، بالنسبه للتطعيمات، للاسف هذا الميكروب ليس له تطعيم. طب بالنسبه للعلاج، العلاج بتاع هذا المرض علاج تحفظي، يعني اذا كان في درجه حراره عاليه بنديله باراسيتامول. طبعا نبتعد عن الاسبرين، لان الاسبرين ممكن يعمل لي مشكله ويعمل لي حاجه اسمها متلازمه راي. ايضا لو في شويه كحه خفيفه بنديله حاجه للكحه. لو في وجع في الفم ايضا بنديله باراسيتامول، وبنديله ايضا جل ملطف او بخاخ يحاول يخفف عنه الالم، مخدر. او نديله حاجات شراب للحساسيه، على اساس لو في هرش او حكه او كده. طبعا كل الحاجات دي كلها بنسميه علاج تحفظي. طبعا زي ما اتفقنا ان المضاعفات بتاعه هذا المرض نادرا، معظم الحالات بتشفى من تلقاء نفسها. المرض بسيط، مفيش منه اي مشكله. طبعا اهم حاجه عزل الطفل المصاب عن الاطفال التانيين. طيب، بالنسبة
لهذا المرض. زي ما اتفقنا هو في بعض الأحيان بيصيب الكبار، لكن في معظم الأحوال هو المرض بيصيب الأطفال اللي هم أقل من 5 سنين. بالنسبة لطرق التشخيص بنشخصه بطريقة إكلينيكية، يعني الدكتور لما بيشوف ال ال البثور دي والحويصلات المائية دهيت في الأماكن اللي احنا قلنا عليها بيقدر يشخص المرض. لكن نادرا ما بناخد عينة مثلا من الحويصلات المائية دهيت أو من الحلق علشان نعمل لها مزرعة فيروسات، نادرا. بشكركم جزيل الشكر. أرجو أن كنتم تكونوا استفدتم من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.